السلام عليكم ورحمة الله. معكم دكتور مريم من قناة سول طبيبة مع مريم. في هذا الفيديو إن شاء الله سنتعرف على موضوع مهم جدا وتتغافله كثير من الحوامل، ألا وهو كثرة النوم للحامل. فكثير منكم لا يعلم بأن كثرة النوم في الحمل خطيرة جدا، لأنها قد تسبب وفاة الطفل قبل الولادة، أي وفاة الطفل في رحم أمه قبل الولادة، وهذا مبني على دراسات سنتعرف عليها في هذا الفيديو إن شاء الله. كما قلت سنتعرف على ما هي ساعات أو مقدار النوم الموصى به خلال الحمل، وما هو متى يكون كثرة النوم في الحمل خطير، وكذلك سنتعرف على وضعيات النوم الصحيحة التي تكون آمنة للحامل وآمنة للجنين كذلك. فإن كان يهمكم الموضوع فابقوا معي إلى آخر الفيديو، وإن كانت هذه أول زيارة للقناة لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. وأريد فتح قوسين ضروريين جدا في القناة، ففي هذه الأيام أصبحت أتعرض للنقد الشديد بسبب عدم الإجابة على الأسئلة. إذا لاحظتم في القناة فأنا يوميا أتلقى مئات الأسئلة. أولا أنا أشتغل فلست متاحة 24 ساعة على 24، وكلما كانت لدي استراحة ولو قليلة ولو نصف ساعة أدخل للقناة وأجيب على الأسئلة، أكبر عدد من الأسئلة التي أستطيع الإجابة عليها. والبارح كان يوم أحد أي يوم عطلة، ومع ذلك قضيت اليوم كله وأنا أجيب على الأسئلة، وفي الليل نمت على الساعة 3 صباحا وأحاول الإجابة على أكبر عدد من الأسئلة. لذلك رجاء اعذروني إذا لم أجب على أي سؤال. المرجو منكم إذا لم تجدوا بأنني أجبت على سؤال أعيده في فيديو جديد، الفيديو الذي أقوم بوضعه جديد، اكتبوا لي سؤالكم وسأجيب، وهكذا، لأنه لا يمكنني الإجابة على مئات الأسئلة. وإذا لم تصدقوني فقط انظروا في القناة وانظروا إلى الفيديوهات وانظروا إلى الكم من الأسئلة. لذلك لا أريد أن أتعرض للنقد وللسب في القناة رجاء، فأنا لدي التزامات وأحاول الإجابة قدر الإمكان. والآن نمر لموضوعنا. فكما قلت موضوعنا لليوم هو عن كثرة النوم. فأسباب كثرة النوم للحامل فهي طبيعية. في الثلث الأول من الحمل تشعر السيدة بالتعب الشديد نظرا لارتفاع هرمون البروجسترون، وهذا الهرمون يسبب زيادة رغبة المرأة الحامل في النوم ويسبب شعورها بالإجهاد. وكذلك في الثلث الأخير من الحمل قد يؤدي وزن الطفل الزائد والقلق العاطفي من الولادة الوشيكة إلى الرغبة في قضاء بعض الوقت الإضافي في السرير. بالإضافة إلى هذه التغيرات الهرمونية والفيزيولوجية قد لا تحصلين على نوم جيد في الليل بسبب كذلك زيادة هرمون البروجسترون أيضا، وكذلك زيادة مستويات التوتر والقلق التي قد تؤدي إلى أرق خلال فترة الليل. تلاحظين اضطرابات النوم الليلية، هذه قد تجعلك تشعرين بمزيد من التعب والخمول خلال النهار، ومن ثم الرغبة في أخذ بعض القيلولة في النهار، وقد تتجاوزين 9 ساعات و10 ساعات. طيب، ما هو مقدار النوم الموصى به خلال الحمل؟ فخلال حملك ستحتاجين إلى ما يقل عن 7 إلى 9 ساعات من النوم يوميا، إلى جانب بعض قيلولات قصيرة طوال اليوم. قد يكون هذا أكثر خلال الأشهر الثلاثة الأولى عندما يكون مستوى الهرمون البروجسترون في جسمك في أعلى مستوياته، ويجعلك تشعرين بالخمول طوال الوقت. فهذا بالنسبة للنوم. متى يكون كثرة النوم في الحمل خطر؟ فالأطباء ينصحون المرأة الحامل بالحصول على القدر الذي تحتاجه من النوم، فهذا أمر طبيعي ولا داعي للقلق بشأنه إلا في حالات معينة، وهي التي سأذكر الآن. أولا، إذا صاحب النوم الزائد وجود قيء مستمر، هنا يكون خطر على الأم وعلى الجنين. كذلك إذا كانت هناك زيادة كبيرة وغير مألوفة في الوزن،
فالنوم الكثير يزيد من الوزن بالنسبة للحامل وبالنسبة للجنين، وزيادة الوزن غير صحية وغير مقبولة. كذلك إذا كنت تشعرين بالصداع الشديد مع النوم، هنا كذلك يصبح خطر عليك. وإذا لاحظت كذلك شحوب البشرة واصفرارها، بأن بشرتك أصبحت مصفرة وشاحبة، كذلك يجب الانتباه للنوم الكثير. في هذه الحالة يجب عند وجود هذه الأعراض التوجه إلى الطبيب المختص وطلب المشورة، بالإضافة إلى ما سبق. قد يكون النوم المستمر لمدة 9 ساعات أو أكثر مرتبطا بخطر ولادة جنين ميت كما ذكرت من قبل. فأي وفاة طفل قبل أو خلال الولادة يرجع ذلك إلى انخفاض ضغط الدم عند الأم إلى أدنى مستوياته خلال النوم، وهو ما يؤثر على نمو الجنين، وقد يتسبب في حدوث كذلك ولادة مبكرة، فضلا عن ولادة جنين ميت لا قدر الله لا قدر الله. مفهوم؟ أتمنى أن تكون الفكرة واضحة. فنمر الآن إلى وضعيات النوم الصحيحة للحامل. فتحدث للمرأة خلال الحمل بعض التغيرات الجسدية، مثلا يصبح الثدي أكثر حساسية، مما يجعل أي وضعية تضغط عليه خلال النوم غير مريحة. فسأقدم لك بعض الوضعيات المريحة والآمنة خلال فترة الحمل. في بداية الحمل حاول التعود على النوم النوم على الجانب سواء الأيمن أو الأيسر. غالبا سيكون الاستلقاء على جانبك مع تني ركبتيك هو الوضع الأكثر راحة مع تقدم الحمل. فكما أنه يجعل عمل قلبك أسهل، لأنه يمنع وزن الطفل من الضغط على الوريد الكبير، يسمى الوريد الأجوف السفلي، الذي ينقل الدم إلى القلب من قدميك وساقيك. كذلك نوصي بأن تنام المرأة الحامل على وجه التحديد على الجانب الأيسر، لأن النوم على الجانب يساعد على تدفق الدم إلى الجنين والمشيمة، ويحفز كذلك جسد المرأة على التخلص من السوائل الزائدة والفضلات. لكن نقطة مهمة، لا تدفعي نفسك للجنون بشأن حركة جسمك خلال النوم، فتغيير الأوضاع هو جزء طبيعي من النوم لا يمكنك التحكم فيه. ومع ذلك خلال الثلث الأخير من الحمل لن يتحول جسمك إلى وضع النوم على الظهر على أي حال، لأنه سيكون غير مريح. فالنساء اللواتي تسألنني هل النوم على الظهر مريح؟ أكيد لا. فأغلب النساء لن يحسوا بالراحة بالنوم على الظهر، ستحس بالخنقة، ستحس بأن نفسها تضيق عليها، ستحس بأنها غير مرتاحة وغيرها. لذلك فالنوم على الظهر ممنوع، وممنوع كليا النوم على الجانب الأيمن أو النوم على الجانب الأيسر. يمكنك كذلك استخدام الوسائل لاكتشاف وضعية نوم مريحة. فبعض النساء تجد أنه من المفيد وضع وسادة تحت البطن أو بين الأرجل، وهناك بالفعل وسائل في المتاجر تعرف بوسائل الحمل، يمكنك اختيار منها ما يناسبك تساعد في النوم بشكل مريح وبشكل صحيح جدا. فكخلاصة لهذا الفيديو، ساعات النوم المسموح بها وهو من 7 إلى 9 ساعات في النوم، هذا مسموح به لأي حامل، سواء في الثلث الأول أو الثلث الثاني أو الثلث الثالث من الحمل. ففي الثلث الثالث تزداد الرغبة في التبول في الليل، فتجد السيدة بأنها تتبول بشكل كبير، الشيء الذي يمنعها من أخذ ما يكفيها من النوم، فتجدها تعوض ذلك في النهار. يجب أن تكون ساعات النوم من 7 إلى 9 ساعات نوم يوميا، عدا الحالات التي ذكرتها، أن لا يكون هناك قيء أو صداع شديد أو شحوب للبشرة، فهذه الحالات تستدعي استشارة الطبيب، لأنها قد تؤدي إلى وفاة الجنين لا قدر الله بانخفاض الضغط. فانخفاض الضغط قد يؤدي إلى وفاة الجنين، وهذا أمر لا نريده طبعا وغير محبوب. بالنسبة لوضعيات النوم، في الثلث الأول مسموح بالنوم على جميع الجوانب بالخصوص الجانب الأيمن والجانب الأيسر، وفي الثلث الأخير يستحسن النوم على الجانب الأيسر، لأنه يساهم في تدفق الدم بشكل جيد للجنين، وبالتالي نموه بشكل صحيح ولن يسبب ذلك مشاكل. إذا كنت لا تستطيعين النوم على الجانب الأيسر طوال اليوم، يمكنك التقلب على الجانب الأيمن، ويمكنك كذلك النوم على الظهر، لكن بشرط أن تقومي بوضع
وضع وسادة خلف ظهرك ورفع رجليك، فهذا سيساهم في تدفق الدم بشكل جيد للجنين. هذا كان فيديو اليوم، ألقاكم في فيديو قادم إن شاء الله، والسلام عليكم.